بس عقلك عم يهرب منك. تصرفاتك ما بتطمن، مش عم تقدر تضبط mood ك، وضعك عم يدهور، صاير انفعالي ومتهور، بلحظة بتفرح وبترجع من كتر الحزن بتتدمر. عم بتجن جن شوي شوي، عم بتجن جن يا صبي، بس هيدا المطلوب هيدا المكتوب. جن جن شوي أكتر جن، عم بتجن جن شوي شوي، عم بتجن جن يا صبي، بس هيدا المطلوب هيدا المكتوب. جن جن جن. هلأ يمكن ما تقتنع وما تصدق، بس كل شي عم بيصير مثل ما لازم يصير ومثل ما انت بدك اياه يصير. جنونك رح ياخدك لحدود الخيال، رح يجيب لك العز ورح يجيب لك المال، ويمكن يجيب لك اخرتك كمان. بس ما رح ضيع وقت هلا وخبرك شي لانه تفصيل اصلا رح نحكي فيه بعدين. وإذا بتسمع شو عم قلك بتمشي حدي، وأنا بضمن لك إنه نجمك رح يلمع يلمع بالعالي، بعد أعلى يلمع بالعالي. عليليها بعد شوي، بعد أعلى، نكسة أعلى أعلى أعلى. بس فتت. ما حدا بيضل وما حدا بيخفي، ما حدا بيضل وما حدا بيخفي، ما حدا بيطال وما حدا بيخفي. جن يا صبي، بس هيدا المطلوب هيدا المكتوب. جن جن شوي أكتر جن، عم بتجن جن شوي شوي، عم بتجن جن يا صبي، بس هيدا المطلوب هيدا المكتوب.